السلام عليكم، كنتمنى تكونوا كلكم بخير. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم الرفيسه ديالي اللي بلدي على حقها بطريقة غنطيبها فوق الفاخر. كنتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم ان شاء الله. وقبلوا عليا. المهم هذه كل واحد راه كيعرف يصاوب الرفيسه وكل واحد وطريقته، وانا ان شاء الله في هذا la vidéo هذا غادي تشوفوا الطريقة ديالي اللي غنشاركها معكم. المهم غنديرها فوق الفاخر ان شاء الله، ونتمنى ليه حشمنا. يلا تبعوا معايا la vidéo. عندي هنايا جوج الفرارج مغسولين وغسلتهم البارح وخليتهم تقطروا، درتهم في congélateur، ما كيصبحوش جامدين كيصبحوا باردين. هنايا عندي ربيطه ديال القزبر والمعدنوس، المعدنوس كثر، وكاس درت فيه زعفران الحر، درت الماء دافي عليه زعفران الحر. عندي شوية ديال راس الحانوت والسمن، وعندي العدس اللي نقيته وغسلته مزيان ورقدته باش كيجي ساهل. عندي هنايا سكنجبير، وعندي الخرقوم بلدي، شوية ديال الابزار والملحه، وعندي الثومه عندي 8 ديال الفصوص غنديرهم، والريوسه ديال الثومه غندير شحال ديروا شحال ما بغيتو. هنا انا غنقدر نزيد واحد ولا جوج على حسب. وعندي زيت الزيتون، اي ما درتهاش في كاس، زيت الزيتون. صافي هنا كناخذ تبصيله، ندير شوية ديال الملحة وشوية ديال السكنجبير، شوية ديال الخرقوم غير شوية لان عاد غندير العطريه، وشوية ديال الابزار، ونص كاس ديال داك اللي درت فيه الزعفران، نص كاس. صافي كنخلط وكنشرملو مزيان ونخليه يرتاح، غطيه ولا هادي خليه يرتاح. المهم هنا عندي البصله تقريبا 1 كيلو. صافي هنا راه من بعد ما ارتاح راه دازت مده، راه درتو في الصباح يعني بكري. صافي كندير شوية ديال البصله وكندير هذاك الدجاج وداك اللي خلطت فيه. صافي وهنايا كندير واحد الكاس ديال زيت البلدية وواحد شوية ديال مخلط مع شوية ديال زيت نباتيه عادية. صافي هنا الثومه راه كنديرها بالعصاره ديالها ديك 8 ديال الفصوصه، وكندير التوابل كاملين، كندير كلهم معلقه معلقه معلقه، لان دابا فهاد البرمة عندي انا الطنجره عندي كبيرة. درت الخرقوم، سكنجبير، الابزار، الملحة، وشوية ديال السمن والمساخن من داك راس الحانوت ما غنديروش دابا. وهنايا راه انا هاد الرفيسه راه بلدي، راه طيبتها فوق الفاخر، انا كنوريكم راه فوق الفاخر، درت طنجره فوق الفاخر. صافي ها هي دابا هنا طلعت فيها الغليه. صافي انا درت العدس، ملي درت العدس وبديت كنمرق شوية، زدت هذاك شوية ديال راس الحانوت، درت ديك القبيطه ديال المعدنوس وشوية ديال هذا الثومه والسمن ومرق. هنايا راه درت البيض نسلقو باش نربح الوقت. هنايا عندي 2 كيلو ما بين spécial وال force، درت مليحة وتنديرو معلقه ونص ديال زيت البلدية. علاش؟ كتجينا العجينة زوينة وطايعه وفي نفس الوقت ما كتقطعش. هذا هو السر ديال الزيت نباتيه، ماشي زيت بلديه، زيت نباتيه. صافي كنعجن بالماء دافي ولا بالماء بارد اللي بغيتو، ونخليها نغطيها نخليها ترتاح. هنا درت سلوفان فوق ال potager سطح العمل. صافي كنبدا كنكورها، نديروها كويرات صغيورين باش يلاه تجيكم هي هذيك. هنا واحد الفكرة، كاين اللي بزاف فاش كيصاوبها وكيبغي يهزها كتعوج ليه في المقله ولا كتقطع ولا سميتو. هنايا غتاخذوا المقله ديالكم اللي غطيبوا فيها، وكتاخذوا اوراق ديال الفران ديال الفرن، غادي تقطعوها على الدورة ديال المقله وصافي. وغادي ديروا جوج باش غتبقاو تخدموا بهم، كتبقاو تقرصوا كما غنوريكم كما هكا، غتبقاو تقرصوا فوق هذوك فوق الكاغيط وغتهزوه، يعني ما غتحرقوا لي يديكم، ما غادي يتشلخ لكم حتى سطح العمل بالزيت ولا بشي حاجة. وصافي كتصاوبوها، تسخن المقله غتبقاو تحطوها. صافي كتبان لكم طلقات، كتهزوا الكاغيط كتحطوه، كتقلبوا عاوتاني وانتم غاديين هكا حتى تكملوا كما غادي تشوفوا. صافي هكا، وراه ديك الكريصات ديالي راه عاود غطيتهم من الفوق بسلوفان باش ما يخسرش لهم الوجه ديالهم، باش يبقاو رطبين ويجيو زوينين، حيت لا ما غطيناهمش كيجيو بحال كيقصاحوا كيوليو في شكل. المهم ضروري خصهم يتغطاو. هنا راه كنوريكم كيفاش انا راه شفتو، انا غادي نقرص فوق منهم، كيجيو عمليين بزاف وزوينين بصراحة. الناس اللي حتى المبتدئين اللي كما قلت لكم كيقرصوا وكيتقطعوا ليهم، واللي كيبغيو يهزوهم في المقله وكيتعواجوا لهم. هذه طريقه زوينة جربوها ورحموا لي الوالدين. صافي هكا انا غادي نقرصها، والمقله رانا دايرها راه سخنات، وصافي غادي نكمل كما بهذه الطريقة اللي غادي نوريكم حتى نسالي. صافي هنايا كما قلت لكم ها هي درتها، غير كتبان لكم صافي بلي راه تقدر تهز، كنحيدوا الورقة وصافي كنقلبوا الرغيفه ديالنا صافي، وكنديروا الاخرى وكنبقاو نديروا وحده فوق وحده وحده فوق وحده. طريقه سهلة وعملية ودغيا كنوجدوا. هنا وريتكم الدجاج رانا طاب وحيدته وخليت المريقه شوية ونطفي عليها، البيض حتى هو واجد، اللوز التمر واجد. المهم بقات ليا شي حاجة حتى نقرب ونعاود نعمرو. هنايا رانا فورت، بديت كنقطع وكنفور وصافي. هنا ساليت، انا غادي ندوز نسقي معكم. هنا ضروري كنديروها الطريقة باش كتجي ملبيه ومسقيه، كنسقي شوية وكنبدا نقلبها حتى كيدخل فيها التسقيه وصافي، وكنقادها عاد كنبدا نسقيها مزيان وصافي. موراها ان شاء الله غنحط الدجاج ديالي كما كتشوفوا دابا، ها هو الدجاج غنحطو صافي. هنايا انا راه درت مع تغدينا مجموعين، الدار كيبغيو العدس، كيبغيو داك سميتو، ودرتو كثير كما كتشوفوا راه حطيتو في الجناب وصافي. هي هذيك، وغادي نزين بالبيض، وحطيت الثومه، حطيت داك القزبر ومعدنوس كاين اللي كيبغيه، وحطيت البيض، حطيت التميرات، ودرت فوق منه اللوز وصافي. هذه هي الرفيسه ديالنا البلدية. كنتمنى la vidéo ينال الاعجاب ديالكم وانكم تعجبكم رفيستي وتجربوها، وما تنساونيش من les likes وبارطاجيو la vidéo. هذه هي الرفيسه ديالي بلديه على حقها بطريقة فوق الفاخر، وجات بصراحة بنينه، جات زوينة. ايوا بصحتنا وراحتنا، واللي شهينا يسمح لينا، وحتى نتوما جربوها وبصحتكم وراحتكم مسبقا، ونشوفكم في شي فيديو اخر ان شاء الله. السلام عليكم.